مرحبا حبايبي، كيفكن؟ اليوم رجعت لكم بفيديو جديد ومقلب جديد اسطوري. طبعا يا جماعة هو المقلب ببابا، بس لليمار ما حكيت له، تمام؟ فهلا بدي اعمله بليمار، اشوف شو رح تكون ردة فعلها. خليكم معنا نشوف ردة فعل ليمار. يلا ليمار، يا ليمار، بدي اقول لك شغلة، بدي اقول لك شغلة. انا بدي اطلع ال social media، بدي اطلع ال social media. ما قلت لك ها؟ لو انا ما تطلع على ال social media. ايه يعني مو ضروري بقناتك، يعني لا هي قناة لإلي، اطالع حالي هيك. بابا ما راح اخليك ينكش منك. ليش ما يريد؟ بابا بقلت لك ها، بابا ما بريد ولا. عادي، وإذا طالعت حالي على ال social media بتصير حلو يعني. أنا كمان مو بريد. وهن دايما العالم بيقولوا يعني نطالعوا نور وهيك يعني. يعني في إلي شعبية صراحة، في عالم بتحبني، في عالم بتدخل على بس مشاني، بتدخل على القناة مشاني. لا أنا بدي أطلع. بابا رح يعصب، بابا أكيد ما رح يريد، أنا ما رح أريد. بصور أنا هلا بدي أطالع حالي. ف والله ليش يقتلني؟ يعني هي حرية شخصية يعني. شخصية وعادي حدا يشوف. ايوه انا بطلع يوتيوب عادي، انا صغيرة انت كبيرة. وإذا كبيرة مثلا هلا في كتير مشاهير بعمري بيطلعوا، وإذا يعني طلعت لحالي يعني أنا. انت ما دخل بالناس، احنا حسبي الله ونعم الوكيل. طيب انت ليش مزعوجة؟ انه طيب انت ليش عم تطلعي؟ ما زال انا ما بصير. انا صغيرة عادي، بابا راد انت ما رح تريد. وبتعرفي شغلة مشتية كمان اشيل عن راسي، يعني ما هي حلوة اطلع هيك على ال social media حيطلع على راسي وما بعرف شو. بابا قلت لك. ليش يقتلني؟ ما هو شي عيب يعني. تطلع على اليوتيوب تشيل راسك وبرا تشيل راسك ولا تحطي برا حاجة؟ على ال social media طبعا، يعني اذا طلعت على ال social media طبعا لا اشيل برا كمان، كمان البرا ناس اللي عم تابعوني كمان ناس يعني. بابا يقتلك. ليش ليقتلني؟ عادي. ايش عادي؟ انت حرية شخصية يا اختي. حرية شخصية، في كثير ناس بيطلعوا بس انت ما تدخل في الناس، احنا خلاص حريتنا احنا. طيب ايش رايك اقول لك اكلت المقلب؟ بسوي فيك مقلب هيك صغير. طبعا لا مو انت بس حبيبتي، لبابا نسوي في المقلب، انا حكيت لك هيك مشان نسوي بابا المقلب. عادي. عادي. ايش نعمل؟ نسوي في مقلب انه بدي اطلع على ال social media، وانت طبعا بتشوفي يعني بقناتك شو بيقولوا طالعوا نور اختها لليمار وهيك. طلع ايش يعني انت بتقولي وقت مو مثل ولا اقول لك حط ايلاينر. لا لا انت قولي لا، انت شو شي تقولي له، شي تقولي له، تقولي له ما زال لا تطلع على اليوتيوب، لكن لا تشيل عن راسها ورح تحط مكياج، بس شالت عن راسها تحط مكياج ولا تلبس قصير. ايوه وتلبس قصير. شو رايك؟ وهيك بنخليه نستفز لبابا، بابا يعفسته. انا دخلني. لا ليه دخلني قناتك يا اختي ما قناتي. الله يستر. فكرتي ما فكرتك يا اختي. تعطينا ردة فعل كتير قوية، انت هتقولي له ما بصير وما بعرف شو العالم بتحكي علينا. لازم تلبس قصير. ايه قولي له، قولي له، انت قولي له، انت قولي له، انت قولي له اللي عم بيطلعوا على اليوتيوب وعم بشيلوا على الراس عم بيلبسوا قصير بحطوا مكياج، ايش رايك هيك لنساوي؟ ايوه طلعي. بعدين بقول وانا وشوفي، لا شوفي شوفي شو لا اساوي، لا لا بابا بدي اعمل عمليات تجميل عشان اطلع على ال social media عشان ما يشوفوني بشعة وهيك، عشان اخليه يعصب اكثر. شكرا. طبعا انت لا تضلي تعارضي حكي، تقولي له بابا ما بصير وما بعرف شو. هلا بابا، بس انت تقولي لازم ندى طالع شعري وهيك، بعدين بقول لا، واهم شيء التصريح عند الكوافيرة. لا انت ما رح تحكي هيك، شوفي طلع يلا انت شو رح يصير حكيك؟ رح يصير حكيك انه تقولي له بابا وهي ما بتصير، وهي بكره طلعت على ال social media بتشيل عن راسها، شوي شوي بتلبس قصير، شوي شوي بتحط مكياج، هالحكي انت هيك تحكي، تمام؟ وانا هلا مشان يصير جد تحزر ايش لا اساوي؟ لا اجيب واصور فيديو اني انا عم بعرف عن حالي. يا جماعة انتوا فاكرين انه في بالبيت؟ لك طبعا يا جماعة الله نجيب مشان نصور فيديو اني انا بدي اطلع على ال social media، وقال لهم هيك مرحبا كيفكم، اليوم جبت لكم فيديو جديد. okay انه انا على اساس شو انا لا عندي تليفون لك بالكمبيوتر. ها لكن حاسبة الحساب مو فيه كاميرا وهيك. انا فهمت منك، اسمع، فهمت منك انه بدك تصوري بالكمبيوتر صح؟ لا ما راح انزله بعدين، لا ما راح ما بينتج بعدين. انا فهمت منك انه قدام بابا. قدام بابا؟ لا فرجيها لبابا، لا له بابا بدي احكي معك موضوع، بدي اطلع على ال social media، هذا الفيديو زبطته مشان بدي انزله على اليوتيوب. ها هيك. ايه تعي هلا انا فهمت انه بدك تساوي قبل ما يجي بابا. ايه ايه يعني هلا قومي بسرعة خلينا نساوي، قومي قومي يلا يلا ساعديني. لا. لا اصور كمبيوتر. والله يا جماعة متوترة. متوترة كثير. هيا يا جماعة أول مرة رح أصور فيديو، يعني هذا أصوره لهذا الفيديو عشان ما يشك إنه في شيء. وطلع ايش نعمل؟ انت هلا بس تشعلي الكاميرا قولوا بعرف بدي أسوي إنه فيديو، شوفي إيش أسوي. ايه أسوي فيديو إنه تعريف عن حالي وبدي أجاوب على الأسئلة اللي سألوني. ها بس انت بس تخلص هذا الفيديو بدك تسوي هيك؟ لا أنا هيك بس أفرجي المقدمة، أنا على أساس عم بساوي المقدمة فقط يعني. يلا أحب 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 يلا نبلش. واحد اثنين، ما شاء الله ما خربت، بس ما خربت. واحد اثنين ثلاثة. ولا استنى طبيعتي خلص يعني. شوي كنت ارفع الكاميرا، كنت عن جد تظهرين على اليوتيوب. بنتك ألبرت. هيك استني الكاميرا. معلش هلا ما اتكلم ليلى، شو هالحجاب؟ شو هالحجاب؟ عادي لك الله. ايه ايه انه على اساس ببلش قبل ما هي واحد اثنين ثلاثة. مرحبا حبايبي، كيفكم؟ اليوم جاتكم فيديو جديد، وهو اليوم بساوي فيديو تعريف عن حالي، بدي اعرف عن نفسي. انا اسمي نور، عمري 13 سنة، اختها لليمار ستارز 2. طبعا يا جماعة هذا أول ظهور إلي على اليوتيوب وعلى ال social media. طبعا يا جماعة كثيرين ناس حبوا إني أطلع على ال social media، فاليوم بدي أطلع على ال social media بدي أجاوب على أسئلتكم اللي سألتوني إياها. في أسئلة محرجة وفي أسئلة حلوة، يعني من هذا الحكي. يا جماعة هلا خلونا معكم لنهاية الفيديو، إن شاء الله يعجبكم يا جماعة، خليكم معنا. حسبي شو عملت وقت قلت إن أنا أختي ليمار ستارز، عملت لهم لا. يا يعني أنا ما أختي ليه؟ والله. طيب والله هيك خلصنا الفيديو. إيه. زبط الفيديو. ليش قلتي؟ إيش؟ بركي قلبت. لا والله زبط الفيديو. والله بس يجي بابا فرجي الفيديو، بدي ادخل على ال CapCut وكل شيء على اساس انا بظبط الفيديو. في CapCut ايه؟ ايه بدي اظبطه على ال CapCut قدام الكمبيوتر وكذا وهيك. خلاص عم بمنتج، بدي انزل خلاص. تمام؟ وانت كمان لا تعطيه هيك تزودي بالحكي، تمام؟ وانت ألف مرة كنتي رح تطبي الكاميرا هيك سويها سوا، لأنه رح تطبي الكاميرا. المهم هلا هيك بدنا نخلص يا ليمار، تجي بابا نضرب الطرد القاضية. Oh my God. وقال له بدي اطلع وافرجيه الفيديو، وقال له صور فيديو حلو بدي اطلع على ال social media. خلص تمام؟ طيب تمام جماعة هلا بس يجي بابا. ليمار قولوا ليمار يلا قومي، ليمار يلا قومي، بدي اثبت الكاميرا، رايح يجي بابا. يلا الكاميرا؟ ايه نثبت الكاميرا قبل ما يجي بابا. ايه ولا تحط، يلا نحطها هون ولا لا هون؟ هون؟ لا هاي بس يا ليمار ليه تأخر الوقت، لأن أنا وين نحطها؟ لأنه بابا ما بقي إشي لحتى يجي على البيت. طيب هون. هون؟ والله فكرة حلوة هون. خلص هون، ايش رأيك؟ استنوا يا جماعة رح نثبتها ونرجع لكم. والله يا جماعة هون ثبتناها يا جماعة. طبعا خلاص ثبتنا الكاميرا، بدنا نثبت المايك. المايك. الله يا جماعة. ولا نثبته، لازم نحطه مكان. شوفي هون جنب الايد. ايوه هون. جوا. ايوه هون تحطيها. علقة. ايوه تعالي تعالي. ايوه انا بحطك عليها شوي. ايوه ايه خلص. والله هيك صار مكانه حلو، شوفي مو مبينة ابدا. خلص يا جماعة طبعا ثبتنا التليفون وثبتنا المايك، ماشي. والله بقي بس بابا يجي. ايوه يا جماعة بس طبعا احنا لما نشوف يلا خليكم معنا. والله يا جماعة يلا يا جماعة بابا رايح يجي، بدق الجرس من تحت، يعني راح يطلع على الدرج. طبعا يا جماعة أنا جهزت حالي وراح أشوف الفيديو على أساس عم الجو هيك. وليمان ليمان وانت كمان مش تحكي، هتقولي قولي له بابا بدي احكي معك بحديث، بيقولوا هيك هيك عم تساوي، عم تمنتج فيديو بدها تنزله انه هي طالعت حالها وهيك. خلي انت استفزيه، حاولي استفزيه، تمام؟ بس ما وصل منها، بس يمرق شوي تمام؟ أهلين بابا. أهلين لولو. ليش ياخذ الطاولة من هون؟ ها؟ ليش ياخذ الطاولة؟ ليش عم تلعبي فيها؟ رح أمنتج فيديو. لمين فيديو؟ إلا فيديو. خدي لهيك، خدي لهيك، يلا. عم جهز بابا فطور؟ يلا بدي خلص يلا. شو دراستك يا ليمار اليوم؟ الحمد لله. بابا. شو والله تعبان وصايم، عليك روح يلا وقت الموضوع. بس الموضوع بس. هو 10 دقايق الأذان. بس أنا بحكي. ايش بدي هلا ايفون ولا بعد الافطار لك بنتي؟ والله العظيم تلفان. ايش في ليش؟ أنا خلاص ليش ما تساعدي امك بالفطور؟ مالي فاضية عم بشتغل. ايش مالك فاضية؟ ايش شو هي يعني؟ عندي شغل على الكمبيوتر. بدي أقول لك شغلة. لا اله الا الله، ايش شو؟ تفضل. نوع تساوي فيديو إنه هي بتطلع حالها. ليمار مالك دخالة، عم تتدخلي؟ مين هيك على اليوتيوب؟ ايش شو يعني؟ نوع بتطلع على اليوتيوب بس صبرت كده رح تنزل على اليوتيوب. ايش شو هي فيديو؟ ايش لا عم نزلت؟ تحكي، لا عم تحكي، انت ايش دخلك؟ هلا انت نزلتي عم تنزل فيديو على اليوتيوب؟ ايه وإذا يعني أطلع حالي على اليوتيوب، حرية مشان إيش؟ شخصية يعني. شو؟ حرية شخصية. حرية تغطية شخصية. طيب بابا وإذا يعني نزلت حالي على اليوتيوب؟ سكري ولك. ايش هي يوتيوب وهي نحن وين عندنا هالامور؟ هلا غيرانة من اختك لأطلع على اليوتيوب. إيه بابا كل البنات بيطلعوا عادي يعني، وإذا طلعت. هلا لا تستفزيني نور، ها؟ لا تخليني اتنازع، ها؟ بابا عم بتطلع حالها بدون حجاب. لا ليمار، طيب ليش عم تحكي؟ أنا بقول لك لسه ما هلا رح أحكي لبابا. بدون حجاب بتطلع. ورجيني شو منزلة هي؟ ما في، لا خلص عم بمنتج. لا ليمار. هاتي لها هون شو؟ ليش كل شي بتحكي؟ والله عطيها بدك تنزل. يعني وإذا ما في صوت عادي. أنا مطيته. رجع رجع الدقات. شو عم تحكي؟ وهو وإذا طيب يعني ما بعرف شو الشيء مزعج الموضوع. أول ظهور على اليوتيوب. إيه أول ظهور، وإذا أول. الظهر يعني؟ طيب اليوم بدي اطلع 30 minute جو عادي. انت مو بتقلي عندك الشقات الحرية؟ بكسو على راسك هذا، اقسم بالله بكسوها. طيب كثير. خلاص كنتي بقى صرتي نزلي شيء. طيب بابا في كثير عالم بدهم يعني انزل على اليوتيوب. مين بدهم اياكي؟ مين بدهم اياكي؟ اذا بتفكري في هيك تفكير والله العظيم بقص راسك ها. يعني بلغي لك التليفون، بلغي كل شيء ها، ما بتعرفي مخي انا ها. قولي لامك قومي ساعدي امك على اليوتيوب. عرفنا عم بفكر بافكار. ما تفكري بس نورة، شوفي نورة صايمة إلى هون، صايم عايف روحي ها. قومي اقري لبرا لجوا، قومي. وانت ليش تحكي له انا بدي اشيل على راسي؟ انت كمان مبسوطة مع اختك كمان؟ مبسوطة عم تخليها تصور؟ كمان بتحط حجاب لتلبس قصير وهيك. طيب ليه ما طيب؟ قلت لك ما هلا رح احكي له، قلت لك شوي ثاني، شوي شوي بحكي له. قومي قومي وجهي. طيب بابا بركي شعرت. كله ها، قومي شيلي وجهي ها، قومي ها. طيب بابا ليش تقطع لي بنص قسمتي؟ يعني بركي انشهرت؟ انضرطت، انشهرت. ايش تنشهري تاكلي هوا؟ شهرة رح يعمل لكم الشهرة لأمي. يعني وإذا انشهرت؟ نحن عندنا شهر ما صورنا مثل العالم والناس، مشغولين في ألف شغلة. طيب انتم مشغولين بس أنا فاضية. نور خلص كنتي قومي حطي فطور. قومي ها راسي مزوي زوي 10 دقايق قد 5 دقايق. ما بعرف تطبخ. وبعدين وإذا في كثير عالم بحبوني وأطلع. ما حبوك ولا يضربوكي، ما بدنا حدا يحبنا نحن. طيب بركي انشهرت، صرت مشهورة، طيب بتفرح بدك تنشهر؟ طيب بدي اقول لك شغلة. اكسر الطاولة على راسك هلا. طيب بابا ليش، طيب ليش هي اختي اللي ما عم تسأل عم تطلع على اليوتيوب وانا لا؟ لا قضك لاني انت قضي هيك. ايه واذا طيب انا ليش وقت كنت قدها ما كنت تطالع؟ ايش رايك بابا اطالع هلا عشان تنبسطي؟ احسن. احسن؟ انا عارفين من زمان غيراني. عارفين. انا والله عم برجع بفكر الصبح بقول ليش انا ما اطلع على اليوتيوب؟ في كثير عالم بحبوني. لا لازم، لا لازم، لازم تطلع على اليوتيوب. ولا انت تزين؟ لازم. نحن هي القناة عم نشتغل فيها، يلا ما جانا منها قرش وما راح يجينا، مو الظاهر. طيب بركي انا انشهرت، بركي انا انشهرت، انتم ما انشهرتوا، بركي انا انشهرت. عندنا 3 سنين بنشتغل فيها، 3 سنين بتشتغل هلا، الله عشان ننفضح اكثر، ناقصنا فضيحة فضايح. يعني ايش بقص ايش يعني ايش بصير اذا طلعت انا؟ خلص كنتي والله تحكي معي غير شيء راسي مصور. طيب سؤال، ليش ما بدك تطالعني؟ خلص بابا، خلص شيل هالسيرة، ما تخليني اتنازع ها. قومي لحتى تساعدي امك بالسحور، الفطور راح يقدم. قومي. اوف، فكرتها بسهولة انها رح تقبل، قلت ما زال تطالع لي ما عم تطالع لي لإلي. قولي قولي. يعني لازم تكون اب هيك اجنبي، ما تحكي مع بناتك هيك. اب اجنبي؟ ابوها ما بيعجبها، عم بيعجبها اجنبي. لك مو هيك. صار بدها اب اجنبي. عادي بابا. شو عادي الثانية؟ عادي لا تطلع. قومي وشي انت الثانية. قومي. طيب بابا ايش فيها ايش فيها؟ قومي وشي ها، عادي بدها اب اجنبي الثانية، ما بيعجبك ابوكم. ايش فيها؟ ترباية صالحة. طيب إذا يعني قومي نور، قومي ها، قومي قدام هون، قومي. إما بس تطلع حالها تلبس قصير، تحط مكياج. ايوه بكره بس انشهر بيطلبوا مني البس قصير، اطلع اساوي شعري، اظبط مكياج. شو بيقولوا؟ بيقولوا اللي عنده بنات بدخل الجنة، بيدخلوني النار. انا عايز جملة مفيدة. يعني قول لي جملة مفيدة عشان افهمها. نور، سكري على الموضوع وشيلي من هالسيرة ها، ما تخليني اتنازع ها. قومي موتشي. عادي بابا لو طلعت. سكتي ليمار، بلا ما احملك انت مطلع على اليوتيوب كمان ها. بابا فضحتني، انت كمان بتقولي له هذا. قومي ارجعي الطاولة هون، يلا قوموا. بدي امنتج، اعطيني الكمبيوتر بدي امنتج. ليه؟ لانزل الفيديو. نورا ما بمد ايدي عليك، يلا خليني امد ايدي عليك. يا عيني ده اتصدم. خلص اسكتي خرسي. عم بقول لك لا لا وبس. عشان ما تخليني اتنازع ها؟ طيب ايش بدك تعصب كل هذا مشان المقلب؟ ايش شو مقلب؟ كل هذا مشان مقلب؟ اكلت المقلب، اكلت المقلب. يعني وإذا مقلب، وإذا مقلب ايش بك يعني؟ بتخيل انه انت بدك نور هيك تساوي؟ تخيل انا لا يرضى هالشغله يعني. لا مزيف فيديو كمان. ايه مصوره مثل العاده كمان يعني شيء مش استغفر الله العظيم يا رب. 10 دقايق. بابا. لا هي اللي قالت الفكره، هي نور، انت هي. يا كلبي عم تقولي لي بتقولي لي اذا ابوي اجنبي ابوك مو عاجبك. لا مو هيك. شوف الله يعني ليش ما تربينا الترباية الصالحة وتخلينا نطلع عادي يعني free وكل شيء. free هي التربية الصالحة free. هي جابت الفكرة أول شيء سوت فيني المقلب، بعدين سويتوا فيني مقلب أكلته. وأنا كمان. وأنت كمان. طيب بابا ليش عن جد بتطالعني جد؟ بس بابا عيب الله يرضى عليك. بمزح والله يا جماعة، أصلا أنا اللي رافضة هي الشغلة، وأنا قلت له لبابا ما بدي أطلع ولا حأطلع. أنا هي الله حدا يمكن سنتين ثلاثة رح تتحجب إذا ها إذا شيء حول على اليوتيوب إذا ماشي إن شاء الله ما في ولا مشاهدة. يعني إيش بي يعني؟ ماشي خلينا نروح ناكل، رح يقدم رح يقدم المغرب، وأنا بعتذر منكم كثير وعن جد راسي صاير يطرق هيك. وانتظرونا بعد سنة رح نطالع نور. بعد يلا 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 يا جماعة، وهذا كان المقلب، إن شاء الله يكون عجبكم، ولا تنسوا ال like وال share وال subscribe، تضغطوا على الجرس عشان يوصلكم كل جديد. يلا يا جماعة اعطونا أفكار. خلينا نحسب على بابا. يلا يا جماعة bye. Bye.